بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على وليك وابن أوليائك الذين فرضت طاعتهم وأوجبت حقهم وأذهبت عنهم الرجس وطهرتهم تطهيرا. اللهم انصره وانتصر به لدينك، وانصر به أوليائك وأولياءه وشيعته وأنصاره، واجعلنا منهم. اللهم أعزهم من شر كل باغ وطاق ومن شر جميع خلقك، واحفظهم من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله، واحرسه وامنعه أن يرسل إليه بسوء، واحفظ فيه رسولك وآل رسولك، واظهر به العدل وأيده بالناس، وانصر ناصريه واخسر خاذليه، واقسم به جبابرة الكفر، واقتل به الكفار والمنافقين وجميع الملحدين حيث كانوا من مشارق الأرض ومغاربها وبرها وبحرها، واملأوا به الأرض عدلا، واظهر به دين نبيك عليه وآله السلام، واجعلني اللهم من أنصاره وأعوانه وأتباعه وشيعته، وأرني في آل محمد ما يعملون وفي عدوهم ما يحذرون. إله الحق، آمين. صدق الله العلي العظيم.